الحلقة رقم 26 من البيت الثالث الموسم الثالث، وراح تكون على نجارة ووزن الأعمدة الدور الأول وبعض الملاحظات على الأشياء الثانية. خلونا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا المهندس المشرف جو استلم حدادة الأعمدة، ما استلمت التقرير أنا لسه، مع أن انتهينا من صف الطابوق الدور الأول، لكن لو كانت فيه ملاحظات أكيد أن أشرف على تعديل هذه الملاحظات. طيب الشيء الثاني، تم تخشيب الأعمدة ووزنها، وأيضا ذكرت في هذه الحلقة بعض الملاحظات للأشخاص اللي يحبون يبدون في السقف قبل صف الطابوق علشان يتحمل السقف على الأعمدة ولا يتحمل على الطابوق. في طريقة ممتازة واعتقد ان المقاولين كثير يسوونها، لكن ما ادري ممكن انها تفيد الاخرين، بحيث انه يبغى يسوي الطريقتين يقدر يسويها في اجزاء كبيرة من البيت، لو كان البيت طبعا سقف هوردي، لكن اذا كان سقف عادي ما يقدر يسويها. فخلونا نشوف الفيديوهات ونشوف التعليق عليها. طبعا تو ماشي المهندس المشرف، الحمد لله ما في ملاحظات على حدادة الأعمدة، راح ارجع لها فوق بعد شوي. بس في بعض الشباب يفضل انه يبني الأعمدة قبل بناء السقف. طبعا هنا اخذ الاثنين، ان الاجزاء اللي ما فيها أعمدة، اللي ما فيها جسور، ما وصل الطابوق الى السقف عشان يتحمل السقف على الأعمدة، والاجزاء اللي فيه جسور مثل هنا وصل الطابوق الى فوق. هي على الكلام المهندسين ان الطريقتين صحيحة، ما فيها اي واحدة خطأ، بس البعض يفضل انه يسويها الأعمدة قبل وبعدين يسوي الطابوق. طبعا في اشياء تكنسلت مثل هذا، سواها السباك الجديد الى برا على الجدار يعني الخارجي، وكنسل اشياء نزلت مثل هذا، مثلا ما كان موجود الكهربائي الجديد. هذا الكهربائي القديم هو اللي نزله، بما ان احنا راح ننقل الطبلون الى هنا، لان مشكلة الطبلون ذاك مثل ما قلت لكم انه يكون فوق دورة المياه، وهذا يدلك على ان السباك الكهربائي حي الله، لأن لو كان المالك هو ما عنده خبرة مثلي، يعني ما عنده خبرة في البناء، فالسباك الكهربائي مفروض يعرف هالأشياء. لو أنا قلت له سوى هنا، يشوف الأشياء اللي فوق ويقول لك لا والله هنا ما تصير وهنا تصير وهنا ما يستوي وهنا يستوي. نزل لي أكثر من هوز في كل جدار، وهذا أيضا ميزة ثانية. ذاك لا نزل لي على هوز في كل جدار، وهو صح طبعا ما في مشكلة، بس الأفضل أنك تأخذ احتياطك قدر ما تقدر يعني، عشان تتفادى تكسير مستقبلي يعني، وهو التكسير أو عمل فتحات جزء لابد منه، يعني راح يستوي. هنا مثلا نفس الشيء، هنا بما أن في جسر بنى الطابوق إلى الأعلى، هنا ما في جسر فما كمل الطابوق عشان يتحمل السقف على الأعمدة. الأجزاء اللي فيها سقف عادي بناها كلها لأن فيه جسور ساقطة. الأجزاء الهوردي لا، ما بناها كاملة. الحين بس ننتظر التخشيب الأعمدة وبعدين نصبها، والأسبوع القادم إن شاء الله نبدأ في بصف طابوق الدور اللي فوق. مشكلتي الثانية هنا في الدرج، كنت بسوي سكاي لايت فوق في الأعلى، لكن ما نبي شايف ضوء كبير يجي. ممكن هنا بما أن السطح كامل مو بمغطى، يعني ما بعد يتغطى، ما أدري كيف بيصير الجزء هذا بعد عمل سقف الدور الأول. الأعمال جارية أمس واليوم على أنها تخشيب الأعمدة، باقي كذا عمود، اليوم إن شاء الله يخلصونهم ويوزنونهم، وأتوقع يطلع المهندس اليوم والصبة راح تكون بكرة. الأخشاب نفس ما قلت لكم أنا طلبت من عندهم الشرايح، في كذا واحدة انحطت بلايوود، بس ما في مشكلة إن شاء الله. أهم شيء إن اللي داخل كلهم شرايح، وهذا يتطلب إنه يشترون شرايح جديدة غير اللي عندهم، لأن عادة يقصصونهم ذلين. فباقي كذا واحدة، وإن شاء الله على اليوم ينحونها وبكرة يكون صب. تم
توازن أغلب أو تدعيم أغلب الأعمدة. ميزان قد يكون لاحقا ويطلع تالي عليها المهندس المشرف عشان يستلمها ويتأكد من وزنيتها. طبعا غالبا المهندس المشرف ما ياخذ كل الأعمدة، ياخذ أعمدة هو اللي يشك فيها، يخلي يوزنها مرة ثانية ويبين انها مستقيمة. طبعا الدعامات يستخدمون طبوق، يستخدمون دعامات الحديد هذا للتثبيت اثناء الصب عشان انه ما يميل العمود من قوة ضخ البامب. وان شاء الله على بكرة مثل ما قلنا انه راح يكون صب بالخرسانة. طبعا اليوم راح يكون الصاب مثل ما قلت لكم، وزنوا الظاهر انه وزنوا كل الاعمدة، لان اشوف بعض الاعمدة فيها هذا الميزان، ومثل ما قلت لكم كل بين مثلا متر او اقل يقيسون كم المسافة بين الخيط هذا وبين العمود، لازم يكون متساوي عشان يثبت انه متوازي. اشوف البعض منهم استخدم الحبل هذا مرر على كل الأعمدة بحيث انه يكونون في نفس المسار، ما في تباعد بينهم لانهم على خط واحد، بالاضافة الى استخدام الميزان. مثلا هنا استخدموا هذا الميزان اللي يستخدمونه حق البنيان، قد يكون ايضا في احبال تربطت فيه مع حصى تحته عشان يوزنونها يشوفون الميزان حقها هل صحيح او لا. بما انه يحتاجون مسافة عشان يثبتون فيها الدعامات حق العمود، عكفوا لي هذلين البيبات حقين المكيف وحقين تغذية الماء. بعد ما يخلصون بنشوف ان كانوا سليمين لو رجعناهم او بنضطر ننقصهم ونحط جدد بدالهم. يعني هم لازم يسوون هالشي عشان يصير عندهم مسافة يخشبون. بالاضافة الى ان تم تخشيب الجسر المقلوب حق الجزء اللي فوق المطبخ الخارجي او مطبخ القلي. خل اروح من ذيك الجهة، ما ابي امر من هذه الجهة. هذا التخشيب حقه طلبت انا من عنده انه يسوي 40 سنتي، لكن اتوقع انه بيسوي 30 سنتي. على كلام الشباب انه 30 سنتي مناسب، لكن الافضل انه يكون 40 سنتي. ما راح يعني اركز عليه في هالناحية بما ان في شباب سواها 30 ولا صار عندهم مشكلة ارتفاع اللي هو البلاط على العازل الحراري او العازل المائي. هذه ايضا العمود باقي عليه اثار الميزان. فلاحظت ان الاعمدة اللي على مسار واحد يحطون فيه هذا الحبل ويمررونه على كامل مسار الاعمدة ايضا هنا في هذه الجهة، بما انه على مسار واحد مررين الين نهاية العمود. اليوم اتوقع الظهر راح يصبون، ممكن انا ما اصير موجود معاهم لكن بحاول. ليش مخليهم يصبون؟ لان انا ابغى استلم البيت قبل شهر رمضان عشان بخليه جزء من الصيف نوعا ما يرتاح، ولكن راح اشتغل في السباكة والكهرب في هذه الفترة، وبعدين نقرر هل راح ابدأ في التشطيب مباشرة والله اخليه ايضا يرتاح 3 شهور بعد التكسير حق السباكة والكهرب. ذي الامر راح نخليها الى بعدين. الى هنا انتهينا من الحلقة رقم 26. حلقة رقم 27 ان شاء الله راح تكون يوم السبت القادم. لا تنسونا من التعليق والاعجاب والاشتراك في القناة ونشر المحتوى عبر وسائل التواصل الاجتماعي. شكرا لكم جزيلا ومع السلامة.